شحال من واحد كيقول لك انا ما اختاريتش باش نعيش شقي، الله هو اللي قدر عليا انني نعيش شقي، وواحد اخر قدر عليه يعيش سعيد. كيقول لك يعني واخا نصلي ونصوم وندير الفرائض، راه كاتب عليا الله قبل ما يخلق ادم عليه السلام انني انا شقي. الله منين كتب عليك شقي ما ظلمكش. شحال من واحد سمعنا كافر 80 عام قبل ما يموت نبهوا الله، جاب له شي واحد توضى صلى جوج ركعات، والله ما صلى الفرائض غير جوج ركعات، طاح مات من تما مشى. وهنا القول الله سبحانه وتعالى في القران الا من اتى الله بقلب سليم. الا ما كانش عندك قلب سليم مشى لكل شيء في ال zéro، صلي ولا دير اللي بغيتي. صدقتوا العلم الحديث ان الجنين كيتكون في البطن الام ديالو بعد 40 يوم، وما صدقتوش الحديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم منين قال لكم كيهبط الملك وكيكتب له الرزق ديالو والصورة ديالو، شقي او سعيد وكل شيء وجمع وطوي. خلاصة القول إن الله يعطي الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب، ولا يعطي الدين إلا لمن يحب. الدين ما كنمشيوش نقلبوا عليه حنايا أو نشريوه أو نكريوه، الدين كيعطيه لك الله على حسب القلب ديالك اللي عندك.